السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالكم بحال معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 2 بالنسبه لامبو سور لي سوسيتي. هاد ليكزارسيس غنديروه حيت كاين بزاف ديال الناس اللي سولوني على هاد الحاجه سورتو في الريزولتا فيسكال. داكشي علاش غندير ان شاء الله اليوم هاد ليكزارسيس. وكذلك الناس بغاو ليكزارسيس اللي هما بلو كومبلكس يكونوا معقدين شي شويه، يعني غنديرو هاد ليزيكزارسيس غير باش نفهمو ليس مزيان. ابخي نخدم معاكم ليير باش نمشيو نديرو واحد لي زيتود دو كا، يعني نديرو مثلا واحد ليكزارسيس اللي هو كبير وكاين فيه بزاف ديال لي ديتاي ساماش، ولكن خاصنا اولا نفهمو هاد لي ديتاي كل حاجه بوحدها ساماش. يعني باش ما نطولش في الفيديو نبداو. عندنا واحد لا سوسيتي انونيم qui est enregistré pendant l'exercice 2012 en résultat fiscal déficitaire، يعني دات واحد الريزولطا اللي هي نيجاتيف القيمه ديالها 180 الف درهم. من وسط هاد 180 الف درهم كاينه 60 الف درهم كورسبوند او زامورتيسمون. يعني ملي كنهضر على لا ديفيسيت ريزولطا ديفيسيتير، كاينه ريزولطا ديفيسيتير او امورتيسمون وكاين ريزولطا ديفيسيتير ديال لامورتيسمون. ça marche. وبالنسبه ليزيكزارسيس اللي جايين من بعد سويفون دارت هاد لي ريزولطا. في 2013 دارت 10000، 2014 دارت عاوتاني 20، 2015 دارت 15، 2016 دارت 35، 2017 دارت 45. Ça marche. Au l'exercice, à titre de l'exercice 2018, la société a réalisé un résultat fiscal déficitaire. يعني هادو des résultats ديال 2013 و 2017 هما بوزيتيف، يعني دي ريزولطا اللي هما بوزيتيف. ولكن في 2018 عاوتاني دارت واحد لو ريزولطا اللي هي ديفيسيتير، القيمه ديالها هي 50,000 درهم اف اش عمله جديده ديال المغرب. المهم هادي درهم، وفي هاد 50,000 درهم كاين 20,000 درهم دي كورسبوند او زامورتيسمون. كما قلت لكم في الريزولطا ديفيسيتير كنلقاو واحد البارتي ديال ريزولطا ديفيسيتير او امورتيسمون او ريزولطا ديفيسيتير ديال لامورتيسمون. اشنو غنديرو؟ خاصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون ديال لا سيتوياسيون فيسكال دو لا سوسيتي. كاين واحد لي كيسيون اخر شفتو في لي جروب، ما عرفتش واش جاوبت عليه ولا لا. قالت لك شنو هو الفرق ما بين الريزولطا فيسكال و الريزولطا فيسكال نيت. كناخدو الريزولطا فيسكال ملي كنحسبوها، داكشي اللي شفنا في الكور كيفاش كنحسبوا الريزولطا فيسكال. ملي كنقصو من هاد لي ديفيسيت كيتسمى لو ريزولطا فيسكال نيت. ça marche. هاد التمرين غنشوف كيفاش كنديرو لامبوتاسيون ولا لا ريغولاريزاسيون ديال هاد الديفيسيت على لي زاني اللي جايين. البارتي اللي كتهضر على هادشي في الكور كاينه في هاد لا رومارك. الا شفتي هنا لي ديفيسيت فيسكون، انا شفنا هادشي في الديتيرميناسيون ديال لا باز امبوزابل ديال ليس. ça marche. قلنا ان les déficits fiscaux des années précédentes sont déductibles de la limite de résultat fiscal de les exercices bénéficiaires. يعني كناخد هذيك الريزولطا فيسكال كندخلها في الريزولطا اللي هو بينيفيسيا. يعني هذا واحد الافونتاج. يعني مثلا هذا العام الا خسرت، العام الجاي ربحت، كناخد داكشي اللي ربحت هذا العام كنلقص ليه داكشي اللي خسرت هذاك العام. يعني نقدر كاع عاوتاني ما نخلصش لامبو. يعني هذاك واحد الافونتاج اللي هو كبير ça marche. ولكن هذا الديفيسيت كيوقع ليها تقادم بريسكري في 4 سنين. يعني هاد البارتي اللي هي داخله في 4 سنين هي لا سي هي هادي اللي داخله في 4 سنين سابليك با على لا بارتي دي ديفيسيت كوريسبوندون او زامورتيسمون. يعني لا بارتي ديال لامورتيسمون ما شدهاش 4 سنين، ولكن او امورتيسمون شدها 4 سنين. ça marche. نشوف كيفاش كنديروا الكوريكسيون. نشوفوا هاد الطابلو غيكون فيه 2013 2014 15 16 17 18 ça marche. هنا اشنو كنديروا البينيفيس ديال لي زيكزارسيس. البينيفيس ديال ليكزارسيس ديال 2013 غنحطو هنايا ça marche. ليكزارسيس ديال 2013 كنحطو البينيفيس دو ليكزارسيس، بينيفيس دو ليكزارسيس، بينيفيس دو ليكزارسيس 2015 ديال 2016 ديال 2017 ديال 2018 ça marche. حنا قلنا بما ان هاد لي زامورتيسمون بالنسبه لهاد الديفيسيت اللي هما اور امورتيسمون كتمشي 4 سنين ما كيبقاش عندك الحق ناقصها. يعني غنسبقوها بخي نخليو هذيك ديال لامورتيسمون، حيت ديال لامورتيسمون واخا دوز عندك 10 سنين باقا هذيك لا ديفيسيت تقدر تحيدها من الريزولطا اللي هي بوزيتيف.
يعني هنا كناخدو البينيفيس دو ليكزارسيس اللي هو 10000 درهم. هنا كنحط لا ديفيسيت فيسكال غوبورطابل ديال 2012 اور امورتيسمون كنحطها هنا، هي اللي هي 112000، حيت عندي في الطوطال 180000. وسط هذيك 180000 كاين 60000 اللي هي ديال لامورتيسمون، كتبقى لك 120000 ديال اور امورتيسمون. كنقص منها هاد 10000 كتبقى ليا 120000. يعني لو غوليكا دو ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اور امورتيسمون. هادي كيفاش حسبتها؟ هادي هي ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اللي هي اور امورتيسمون، كنقصوا ليها هاد لو ريزولطا فيسكال. هاد لو ريزولطا فيسكال ديال 2013 يعني 120000 كنقصوا ليه 20، كنقصوا ليه 10000 كتعطينا 110. بالنسبه للديفيسيت سوغ امورتيسمون كتبقى هي سا مارش. يعني هاد جوج هما اللي بقاو عندي هنا، هذا وهذا. كنمشي ل 2014 كنحط هنا لو ريزولطا فيسكال ديال 2014 وكناخد عاوتاني لو ديفيسيت فيسكال اور امورتيسمون. هي هادي اللي بقات عندي هنا، هي هادي لو غوليكا دو ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اور امورتيسمون اللي هي 110000 درهم. سا مارش. كناخد 110000 درهم كنقص ليها 20، شنو كيبقى ليا؟ 110 ناقص 20 كتعطيني 90، كتعطيني 90000. يعني كتبقى عندي هنا 90000 اور امورتيسمون و 60000 سوغ امورتيسمون. باقي ما قسناهاش حيت حنا كناخدو في اور امورتيسمون، حيت اور امورتيسمون دوز 4 سنين ما غاديش يبقى عندك الحق. داكشي علاش كنسبقوها. امورتيسمون كتبقى ديما عندك الحق ناقصها. كنمشي ل 2015 عاوتاني كناخد الريزولطا فيسكال ديال 2015 كنحط هنا هذاك الريزولطا فيسكال اور امورتيسمون اللي كانت عندي هنايا 90000 كنحطها هنايا، و 90000 ناقص 15 كتعطيني 45. يعني كتبقى عندي هنايا 45 بالنسبه لغوليكا دو ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اور امورتيسمون، وكتبقى عندي ديفيسيت سوغ امورتيسمون غوبورطابل 60000 باقي ما قصاش. يعني دابا العام الاول الثاني الثالث، يعني امورتيسمون ديال اور امورتيسمون بقى ليها العام الرابع والاخر ديالها. الا ما دخلتيهاش في العام الرابع صافي راه مشات. هنا في 2016 كناخدو الريزولطا فيسكال كنحطوه في بلاصتو، كناخدو عاوتاني هذاك البينيفيس وهذوك لي ديفيسيت غوبورطابل ديال 2012 ديال اور امورتيسمون اللي هي هادي 75000 كنحطوها هنايا. 75000 ناقص 35 كتعطينا هي 40. يعني اور امورتيسمون عاوتاني هي 40 و ديفيسيت سوغ امورتيسمون هي 60، باقي ما قسناهاش. سا مارش. العام الرابع سالا، يعني ديفيسيت اور امورتيسمون عندك الحق دير لها لا ديديكسيون في 4 سنين. فات 4 سنين مشات، يعني مابقاش عندك الحق. يعني هنايا في العام الرابع لا ديفيسيت راه باقا فيها 40000. لا ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اور امورتيسمون باقي فيها 40000، ولكن مابقاش عندي الحق نقصها حيت صافي العام الخامس يعني مشات كتولي صفر. يعني كنبدا كنقص في لا ديفيسيت سوغ امورتيسمون غوبورطابل سوغ امورتيسمون، حيت سوغ امورتيسمون هي ما شادهاش 4 سنين، تقدر دير لها لا ريدكسيون حتى ل 10 سنين 18 عام الا بقات عندك لا ديفيسيت. سا مارش. كنديروا لها هي صفر بالنسبه للاوغ امورتيسمون، وكنحطوا هنايا ديفيسيت سوغ امورتيسمون. ولا درت هنايا 60 ناقص 45 كتبقى ليا 15000. يعني بالنسبه للديفيسيت اللي بقات لي عندي واحد غوليكا سوغ امورتيسمون غوبورطابل ديال 2015. في 2018 كاين عاوتاني ديفيسيت اخرى، لانتربريز طاحت فيها عاوتاني في ديفيسيت اخرى، يعني ريزولطا نيجاتيف عاوتاني. يعني كنحط هنا ريزولطا نيجاتيف. سا مارش. ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اور امورتيسمون عندي في ليكزارسيس راه عندي ديفيسيت فيسكال القيمه ديالها 50000، وسط هاد 50000 كاين 20000 ديال لامورتيسمون. يعني شحال غيبقى لي او امورتيسمون؟ 50000 ناقص 20000 ديال لامورتيسمون غتبقى عندي 30000 اللي هي ديفيسيت فيسكال غوبورطابل اور امورتيسمون. يعني هادي عاوتاني غنستعملوها في العام الجاي في 2019. سا مارش. بقات عندي عاوتاني
هنا غوليكا سور امورتيسمون غوبورطابل ديال 2012 هي شحال؟ هي 15000. هي 15000 سامارش، هي 15000. هاد الغوليكا سور امورتيسمون غوبورطابل ديال 2012 القديمه كاع هي هادي 15000 كنحطوها. انا فين لقيت هاد 35؟ 35 هي 20 زائد 15. فين لقيت 20؟ حيت في ديفيسيت ديال 2018 فيها واحد 20000 ديال ديفيسيت فيسكال اور ديال لامورتيسمون عفوا، كنزيد ليها ديفيسيت سوغ امورتيسمون غوبورطابل ديال 2012 القديمه، يعني 15 زائد 20 كتعطيني 35. يعني دابا كاين جوج لي ديفيسيت، كاين على ديفيسيت اور امورتيسمون اللي القيمه ديالها 30 و ديفيسيت سوغ امورتيسمون اللي القيمه ديالها 35. يعني كاين عندي في التوتال واحد القيمه ديال 65000 ديال ديفيسيت فيسكال اللي عاوتاني في 2019. الا كانت عندي واحد ليكزيرسيس اللي هو بوزيتيف عندي الحق ندير لا ريدكسيون سوا الاور امورتيسمون سوا سوغ امورتيسمون. علاش؟ حيت عاوتاني هادي ديال الامورتيسمون يلاه بدات، هي الديفيسيت ديال 2018 نقدر ندير لها لامبوتاسيون في 2019 2020 2021 2022 4 سنين، دوز عاوتاني 4 سنين ما بقاش عندك الحق. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا ليكزرسيس. ان شاء الله ليكزرسيس الجاي غادي نحاولوا نديروا واحد لوكا اللي هو يكون كبير شي شويه ويكون شويه كومبلكس باش تحاولوا تفهموا ان شاء الله هادشي ديال لياس باش ندوزو ان شاء الله نشوفوا ليار. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. الا استفدتي كما كنقول لكم ما تنساوش ديما تبارطاجي مع صحابك، حاولوا يكون عندكم واحد ليسبري دو بارطاج، حاولوا تبارطاجوا مع صحابكم باش كلشي يستافد كلشي ينجح. او بون كوراج، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. بون كوراج، الله يعاونكم.